لله
ربك سريع العقاب
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الشمس والقمر بحسبان. الله أكبر. بسم الله الرحمن خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر وأقيموا الوزن بالقسط كالفخار
وخلق الجان من مارج من نار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل
اقرأ